مايكروسوفت باوربوينت هو عبارة عن سوفتوير owned by مايكروسوفت نحن بنستعمله مشان نعمل presentations. تعرفنا على المايكروسوفت وورد، تعرفنا على المايكروسوفت اكسل، بس هلا بدنا نحكي عن الباوربوينت. بالمايكروسوفت وورد كنا نحن عم نعمل editing لدوكيمنت، يعني وقت ما انا بدي اشتغل على المايكروسوفت وورد بيكون ماي انتنشن نيتي اني انا اعمل دوكيمنت على ورقة بدي اطبعه بالاخير. إذا كنت عم اشتغل على الإكسل بيكون في عندي داتا بدي أعمل عليها شوية ستدي، بدي أطلع averages، بدي أطلع let's say sum totals وهالقصص، أعمل شوية charts، يكون في عندي شوية information بدي أعمل عليها شوية manipulation تعرف أنا شو النتائج اللي بدي طلعه من الإكسل. بنكون نحن عم نستعمل أكيد tables. أما بحالة الباوربوينت بيكون هدفي إني أعمل presentation. أنا بيكون في عندي information معينة بدي أعرضها للناس، فتقدر اعرضها انا بطريقه بروفيشنال، بطريقه منظمه، بطريقه صحيحه، بحاجه اني انا اعمل لهم سلايدز. ما بحط كل الانفورميشن اللي انا عندي اياها بالدوكيمنت، باخذ هيدلاينز وهدول الهيدلاينز بحطهم بباوربوينت مع شويه جرافز مع شويه قصص وحركات. بهيدي الطريقه بكون انا عم بعمل برزنتيشن. الباوربوينت الفيرجن اللي انا عم بستعملها حاليا هي 2019. وقت ما انا بدي افتح السوفتوير، اول ما بفتح السوفتوير بيطلعني على الهوم بيج يلي من قلبها بقدر اعمل بلانك برزنتيشن، اني انا بلش ببرزنتيشن فروم سكراتش، ما بيكون في عليها شيء بتاتا، وهيدا الشيء اللي حنعمله. او بستعمل من الثيمز الموجودين، حنحكي عن موضوع الثيمز بعدين later on. ولكن بحالة البلانك برزنتيشن انا حاختارها بدها تكون هي بقلب الهوم، او بالنيو انا بكبس عليها وبقول له بلانك برزنتيشن. فاذا بمجرد ما كبست على البلانك برزنتيشن حيفتح لي الورك سبيس اللي موجوده عندي هون على الشكل التالي. هون مبين في عندي مثل صفحه بيضاء ما عليها شيء، عندي مثل بوكسز مكتوب كليك تو اد تايتل، كليك تو اد سب تايتل، وهون على ميلة الشمال في عندي السورتر تبعيت السلايدز. فاذا كل ما بدي افتح سلايد جديد حلاحظ انها حتكون موجوده عندي هون. فوق مثل ما شفنا بالوورد وبالاكسل في عندي تابز، كل تاب عندها اختصاص، عندي الهوم، عندي الانسرت، الدرو، عندي الديزاين، ترانزيشنز، انيميشنز اند سو اون، حنحكي عن اغلبيتهم بعدين. هذا الموجود هلا بقلب الهوم. الباوربوينت مبدئيا وقت ما انا بدي اعمل البرزنتيشن تبعيتي ماي اون ايم اني اعمل لها برزنتيشن على السكرين. طبعا فيني حدد له قديش حجم السلايد بحسب السكرين اللي انا بدي اعمل برزنتيشن عليها، ولكن PowerPoint is clever enough to detect the screen ratio، يعرف كيف بده يعمل مانجمنت ليور سلايد على الاوتبوت اللي انت عم تشتغل عليها. فاذا انا بدي اعمل برزنتيشن على السكرين، لو كنت انا عم بشتغل على مايكروسوفت وورد my target is to print the document. لو كنت عم بشتغل على الاكسل my target is to make something from this data, to take a decision، يعني اقدر اعرف شيء. لكن هون لازم اعرف شغله كتير مهمه ودائما حطها براسي، انه انا بقلب الباوربوينت انا بدي اعمل برزنتيشن على السكرين. كمان شغله مهمه واساسيه بقصه الباوربوينت. الباوربوينت نحن تنقدر نحط انفورميشن على السلايدز، فينا نحط تكست، فينا نحط كمان جرافيكس، فينا نحط بيكتشرز، فينا نحط كمان اذا بدنا نحن تيبلز، وفينا نعمل شويه انسرشن من other programs مثل الاكسل، نحطهم بطريقه بشكل انه يكونوا embedded بقلب الباوربوينت. هالموضوع بنحكي عنه بعدين. ولكن الانفورميشن وقت ما بدي احطها انا على السلايد ما بقدر احطها الا ما يكون في عندها كونتينر. شو معناتها كونتينر؟ بده يكون في مستوعب معين بتقعد بقلبه هيدي الانفورميشن. بحاله الوورد كنا نكتب دغري على الصفحه، بحاله الاكسل كنا نكتب بقلب السيلز. هدول الكونتينرز الموجودين عندي بقلب الباوربوينت حسب انه موجودين عندي هون بسميهم تكست بوكسز. يعني انا اذا موجود على اول سلايد بغض النظر هلا كيف جبتهم وشو عملت، بلاحظ انه هون في عندي تكست بوكس بكبس بقلبه بقدر اكتب. عندي تحت another one. كيف بقدر احط هدول التكست بوكسز؟ اذا بقدر انا استعمل predefined layout بسميهم، يا هل ترى هالشيء متاح او لا؟ حنشوفهم كمان بعدين. إذا بيجي هلأ طبعا أنا على هيدا التكست باكت وبكبس وبحط هون عندي A معناته أنا فيني حط انفورميشن بقلب هيدا التكست بوكس. موروفر أنا بقدر أكيد أمحي هيدا التكست بوكس، وأكيد بقدر حط كذا تكست بوكس. أما الإيمجز، أما الجرافيكس، أما الأشياء اللي هن غير التكست، يعني أنا إذا بدي أحط أشياء غير التكست ماني بحاجة لكونتينر، حأرجع أمحي هيدول التريبل ايز وحأرجع أكبس برا. بالباوربوينت لازم نعرف شغلة كتير مهمة، انه وقت ما انا بده يكون في عندي تكست عم حطه بقلب التكست بوكس I can apply bold و italic و underline، كبر السايز وصغر السايز، اعمل copy paste. اذا بدي اعمل alignment او اذا بدي اعمل اي شيء خاصه بالباراجراف بيكون محصور بس بقلب التكست بوكس اللي انا موجود بقلبه. يعني خلوني ارجع اكتب هون sentence، ححط title مثلا this is a title، حنجي نفهم اكتر شو قصدي.
أنا هون هيدول الانفورميشن بقدر أعمل لهم selection. If I selected this text I can perform bold, I can perform italic, بقدر أعمل underline، وفي عندي option هون موجودة بقلب الباوربوينت فيني أحط shadow، يعني يكون هيك شوية تكست مظلل. sometimes it's nice. كمان فيني ارجع اعلم على التكست الموجود هون. انا عم بكبس بقلب التكست بوكس وعم بعمل سيلكشن وعلم، فيني اجي اقول وبدي اللون يكون احمر. اذا انا علمت على كلمة this بس الدس بدي اياها تكون اخضر، فاذا بعلم عليها لحالها بس بقدر اعمل هيدا الشيء. بدنا نتخيل نحن مثل كأنه أنا في عندي box I am selecting something from the box to apply my formatting، يعني عم باخد شقفة صغيرة من هيدا البوكس تقدر أنا أعمل الفورمات يلي أنا بدي إياها. في حال مثلا for example أنا بدي أعمل هالediting أو هالأشياء أو هالستايلينج على كل الكونتنت تاعون البوكس، ما بدي أعمل selection على كل شيء موجود بهيدي الطريقة. بكبس على الادج تبع البوكس، بكبس عليها بيعمل لي سيلكت لكل البوكس، بقول له شلي البولد وشلي الايتاليك وشلي الاندرلاين وشلي الشادو، وبدي الفونت يرجع لونه اسود. فبهيدي الحالة طبعا أنا إذا بدي أعمل ستايلينج لكل الانفورميشن الموجودين عندي بقلب هيدا البوكس، بكبس على هيدا البوكس وبطلع بكبس وبعمل يلي بدي إياه. موروفر إذا في عندي أكثر من تكست بوكس بقلب البيج وأنا بحاجة إني أعمل هيدا البروسس عليهم كلياتهم، بكبس على أول بوكس، بكبس على الكيبورد شيفت، بعد ما اكبس على الكيبورد شيفت بكبس على تاني بوكس بيعمل لي سيلكشن لهم اثنيناتهم مع بعض، وفيني اقول له اثنيناتهم بدي اياهم بالد، فاذا بكبس على البالد بيحط لي الثانيه مثلها بالد، اذا بدي شيلها برجع بشيلها بكبس البالد مره ثانيه. هيدي هي الطريقه تاني اقدر اعمل انا سيلكشن للبوكسز، لانه بعدين حنتعلم كيف نحن بدنا نعمل انسرشن لكذا بوكس، وكل بوكس كيف بده يكون عنده استقلاليه عن الثاني، خاصه بموضوع الانيميشن. شغله كمان هون مهمه بعالم الباوربوينت، كبست انا على هيدا الباكس، اذا حبيت غير له محله او صغره بجي على هدول الدويرات الموجودين عندي هون، حاكبس على الزاويه تصغره الطول والعرض بنفس الريشيو، حضل عم صغر. اذا صغرت كتير بحيث انه صار الباكس اصغر من التكست، ممكن يطلعهم شوي لبرا بهيدي الطريقه، او ممكن يعمل لهم رابينج بطريقه مختلفه. depends. حيكون هو كليفر اكتر. بالفيديو القادم حنشوف بدنا نعمل انسرشن لكذا سلايد لكذا لاي اوت، شو بتفرق كل وحده عن الثاني. حارجع بس كبر شوي صغيره، وفيني ارجع امسك هيدا الباكس وغير له محله، يعني بدي اياه يكون هون. طبعا انا عم بنزع الديفولت لاي اوت بس مش مشكله، حنتعلم كيف نرجع نعمل ريسيت بعدين. فيني كمان انا اذا بدي الباكس اللي تحت اكبس عليه واكبس على الكيبورد ديليت امحيه ما بدي اياه. حتى فيني اجي على الباكس الاساسي كمان اكبس على هيدا الباكس واعمل ديليت، وحيبطل عندي موجود، حيحط لي اياه بالديفولت ستيت. حارجع اعمل له سيلكشن مره ثانيه، اكبس ديليت، حيبطل عندي ولا اي دوكيمنت هون. تنقدر نحن نفهم أكثر موضوع الباوربوينت، لازم طبعا نحن نعمل ديليفري للبرزنتيشن بعد ما نخلص. في شغلة هون أساسية ومهمة لازم أعرفها، إنه أنا بحالة الباوربوينت بدي أعمل سيف. شو هي الإكستنشن يلي أنا بحاجة إني أنا أعمل سيف عليها؟ هي البي بي تي اكس. شو معناتها بي بي تي اكس؟ يعني وقت ما أنا بطلع على الفايل وبدي أعمل سيف لهيدا الدوكيمنت، حيكون الاكستنشن نوعيتها هي PPTX. PPTX معناته هيدا الفايل هو للباوربوينت، مايكروسوفت باوربوينت بيفتح على الباوربوينت. اكيد لازم دايما نحن نعمل سيفينج لاور برزنتيشن. هلا بالفيديو يلي بعده حنشوف نحن كيف فينا نعمل انسرشن لكذا سلايد، كيف فينا نفهم كل لاي اوت، شو بيفرق اللاي اوت عن الثاني، تنشوف بعدين كيف فينا نحط كونتنتس مع الوقت.